وصمونا وكثير مصممين، منافسه قوية بيناتهم والله على السياره. نشوف منو منهم راح يربح سيارة 2025. ليش قاعدين هم قاعدين بالصناعه. منو ربح وياك مبلغ مادي؟ مصمم طوكيو 500 ألف دينار عراقي. وذاك الشهر مصمم حمود ربح ايفون، وهالشهر مصمم يوسف ايفون. عليش يا عليش الخاطر الله، عليش يا عليش الخاطر الله عليش. وعليش راح يشتغل معانا، عليش من يوم غادي راح يكون ويانا من ضمن فريق ابو جنة. عليش من ضمن فريق ابو جنة، عليش من ضمن فريق ابو جنة راح يكون. دينا مصمم الاخ مفوزه ب 500 الف دينار عراقي يا مصمم. عليش حيو عليش. مها الهلالي، بس خلي شو منو هاي مها الهلالي؟ حي الله مها، حي الله مها الهلالي حيو. والله مصمم محمد مناسب، منافس قوي. مصمم محمد مناسب، ما مناسب، مصمم محمد منافس قوي على السيارة، وحمود منافس قوي، وصمونة وجود، ومصمم ياسر، واكو اربع خمس مصممين ناسي اساميهم. الشهر سيارة المصمم يابا. المصممين شدوا لي حيلكم. عالجبس مال ابو جنة، عالجبس عالجبس عالجبس، على جبس ابو جنة. لا هذا نريده ولا ذاك نريده، نريد المن عندنا، المن عندنا نريده. لا هذا نريده ولا ذاك نريده، بعد اقوى اقوى نريده. رجعوا لي ورجعوا لي ولا مال. لا هذا نريده ولا ذاك نريده، عجبني. نرجع عليه نصمم من جديد المصممين. بس سوي خليني اتناقش مع المصممين ما طول شوية. اليوم اللي يجيول بيتكم اليوم مصممين، بيتكم اليوم وباكر وبعد باكر. اكثر مصمم يصمم على جبس ابو جنة مال لا هذا نريده ولا ذاك نريده، ويجيب على مشاهده يربح 500 الف دينار عراقي من عدد جوائز ماله. يلا انطلقوا، هاي منافسه بين كل المصممين. لا هذا نريده ولا ذاك نريده، نريد المن عندنا، المن عندنا نريده. بس ابو جنة باللعب. يمتى تعطي سيارة المصمم؟ سيارة المصمم ينطي بشهر الواحد، هالشهر. ايفونات وسيارة ومصاري مصاري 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 مصاري. والله المصممين بدي ادللكم والله. كاكاشي هم ينافس. كل المصممين والله قواي وابطال واصحاب فضل علي. والما متابعنا خلي يتابعنا، ما بقى شيء ونطب 7 مليون. اللي هم مصمم حمد. حمد شد حيلك حمد، حمد شوف المصاري حمد، تستاهل كل هاي المصاري حمد، شد لي حيلك مصمم حمد. لا هذا نريده ولا ذاك نريده، نريد المن عندنا، المن عندنا نريده. مها الهلالي نورتي قلبي، الله يوفقك، الله يوفق الجميع. سويت على الامارات؟ والله ثبتت ان شاء الله اليوم، دزيت جوازي وكملت، راح اروح للامارات اتناقش شوف على الاقامة الذهبية. عاد اريد اطلع لي اقامه ذهبية بالامارات، واريد اشتري لي عقار غادي، واريد افتح لي مطعم مال مسقوف، اكبر مطعم بالوطن العربي للمسقوف، مطعم ابو جنة، مطعم مسقوف ابو جنة بالامارات. عاد اريد افتح مطعم بالامارات. لا هذا نريده ولا ذاك نريده. اريد اطلع الاقامة الذهبية، الاقامة الذهبية، الاقامة الذهبية. لا ذاك نريده ولا هذا نريده، نريد المن عندنا، المن عندنا نريده. من يجي عقيل ضم الفلوس، ترى يبوقهم. عقيل حرامي رقم واحد، من يجي ضمهم. عقيل حرامي يبوق الكحل من العين. ديروا بالكم من عقيل، لا تقولوا ما قال. ديروا بالكم من عقيل، حرامي موت احمر. هاي من يجي عندي حتى الفرشة مال اسلام اضمه، يبوقه. لا هذا نريده وهذاك نريده. تكبيس و share. مصمم حماد، مصمم حمود، حمود حمود حبيبي، حمود حمود حبيبي، حمود حمود حبيبي، حمود حمود، شد لي حيلك. لا هذا نريده ولا ذاك نريده، نريد المن عندنا، المن عندنا نريده. حيو ابو ادم، حضر لنا ابو ادم، اجي حضر لنا 150 او 200 مليون. ها بارق، حيو بارق، حيو بارق الحب والحرب، حيو ستير الدنيا، حيو اخوي وعضيدي. السبت موعدنا حبيبي بارق الذهب والمحترم. حيو ابو ادم، يا ابو ادم، ايش كان صار لك يعني سود فلس. حيو ابو ادم، حيو ابو ادم. قلت له حضرنا 150 مليون لابو ادم، ما عنده زين اسد. حيو ابو ادم، لا يستاهل ابو ادم. مصمم طوكيو ربح ويانا 500 الف دينار عراقي. بارق الحب، ممنون منك حياتي، دومك معدل وتقدر على الزينات. نعل ابو ما يحبك بارق، لن على ابو ما يحبك. ابو ادم الحب والحرب، مجموعة ادم. ابو ادم وكيلنا بدياله، وكيل جبس ابو جنة بدياله ابو ادم. بارق يا بارق، بارق يا بارق، بارق يا بارق. فايروس قرب مول زيونة، فايروس gaming. شباب تكبيس و share، كل واحد 10 تكبيسات، كل واحد 10 تكبيسات. ما جاء سجاد سلمان وعقيل ولا وش تأخروا؟ بالمناسبة شباب، عندي مصمم يفوز بسيارة 2025 هالشهر، يعني هال10 يريده ياخذ 20 مليون دينار عراقي، هاي 10 ملايين و10 ملايين نفسها. يعني المصمم يقول لك انا ما اعرف اسوق، مالي السيارة، اعطيني فلوس، انطيه مكان الفلوس 20 مليون دينار، مكان السيارة 20 مليون دينار عراقي. ابو ادم ممنون حبيبي على الاسد، الله يرحم والديك. ممنون حبيبي ابو ادم الذهب، ما قصرت حياتي انت، والله دومك تقدر على الزينات والكلفات. يوسف الطائي، يوسف الطائي، ايفون اليوسف الطائي، ايفون اليوسف، مصمم يوسف الطائي. بعد يوسف ايش تريد؟ طوكيو نورت طوكيو. شباب الما متابعنا خلي يتابعنا، عليكم الله ومحمد رسول الله. اي شخص يريد منتجات، يريد جبس، يريد شيء، وكيلنا بديال ابو ادم. هذول منو بالمطبخ حيشاقون؟ منو حيصوروا؟ منو حيصوروا؟ روحوا على الموبايل، على الموبايل، على الموبايل كرم. منو حيصور بالمطبخ؟ اشوفوا؟ هاي تصوير موبايل منو؟ ايمن. روح رزله. لا بس يصور.